النقطة الاخيرة انه يا جماعة لازم نتعامل مع السيجار بفن، في فن التوليع. نثقف نفسنا في التوليع، نثقف نفسنا في اختيار السيجار، نكون عندنا رؤية مفتوحة وما نتعامل، ما نبي نسوي فئات، لا تخلونا متفرقين. ما نبي فئات، فئة الكوبي وفئه غير الكوبي، هذه لا تجوز. كل السيجار ترى نفس الشيء. سيجار lifestyle، ذوق. انت ما تقدر تعيب على الشخص انه هو ما يعجبه هذا. يا اخي ما يعجب الكوبي، يحس الكوبي خفيف. في ناس عندهم ال palate وايد قوي، ما يجيب راسه الكوبي، يبي شيء، يبي triple مادورو كاماتشو، يبي اوسكورو، يبي يلا يعطيه على قولته الصمخه الصح. بالنهاية خلينا على قلب واحد، ندخن سيجار وسمحين، وواحد فينا يهادي الثاني. والله تدري، بغض النظر عن قيمة هذا السيجار عندي بالدنيا كلها، لما الشخص ياني وذكرني وقال لي: ابو حسين، انا ادري انك تحب البوليفار وهذه نقصه منك، هذه الحلاوه، هذا الجمال، هذا الجمال. وشخص من بلد ثاني جاي من الامارات صد رد. والله في ناس زي الورد في اسلوبهم، في تعاملهم، في كرمهم، في يحبك لله في لله، ما عنده شيء. ثانيا، دائما نقول الاختلاف يثري. كلنا مثل مثل ما يصير، كلنا مثل مثل، شنو بصمة صينيين احنا؟ ما يصير. كل واحد عنده ذائقة تختلف. تذوقك للاكل نفس تذوقك للسيجار، نفس تذوقك للقهوه. هذا السيجار الخفيف، هذا السيجار الوسط، هذا السيجار القوي، هذا السيجار من كوبا، هذا السيجار من نيكاراغوا، هذا السيجار من الدومينيكان. نختلف والله، هذا يدخن كوبي وهذا يدخن نيكاراغوي، نختلف على هذا. احنا مجتمع والله جميل، اقسم بالله ترى احنا قمة المجتمعات الجميله. هذه بروتوكولات اللونجات، هذه اذا حفظتها اقسم بالله العظيم راح تشوفون لونجات جميله، لان هذه راح تشجع صاحب ال lounge يعطي. الريال ما فتح، شوف، هو مو فاتح بسطه ولا فاتح محل خضره، فاتح محل صعب. استيراد السيجار صعب، الديكور مالته صعب، الجلد يبي له عنايه، يخترب بسرعه، الموظفين اللي عنده. سيجار اول ما يفتح مترين مترين يبدا يفتح سيجار، وطموحه انه يكبر ويسوي سيجار. طموحه، شوف طموحه، انت تيجي تلعن سلسفين طموحه. ما في واحد يفتح محل lounge على طول ويكون قوي. يفتح محل صغير ويشوف السوق ويجمع زباين ويشوف ناس، وطموحه انه يلم هذول الزباين كلهم والسيجار lounge. الزباين كفو، شرايين، يحضرون الايفنتات، يشجعونه. الريال لما يتكبد ويجيب شخص من برا مال ال brand، دافع تذاكره، دافع فندقه، وجايب سيجار يوزع عليكم ببلاش، يسوي ال event، خمسة جايين، ليش جايين؟ اقعدوا ببيتكم احسن. تبون يدز لكم اياه سيجار للبيت؟ اذا ما تساعدونه وتجون له بال event، شلون هذا يتشجع ويجيب ناس من برا؟ شلون يتشجع؟ بس والله ترى سوق الكويت ما في براندات، زين اكبر تشكيله سيجار بالخليج والله بالكويت. الجماعة مو مقصرين، ما في سيجار موجود. بس اذا شنو؟ اذا يجيبه ويخليه على الرف، لا لا طبنا ولا غشر، يفتح سنة وكع يطق على راسه ويبلغ. عموما اتمنى حكينا ما كان ثقيل عليكم، اتمنى ما حد يزعل من عندنا، اتمنى ما يطقطقون علينا، واتمنى ان الله سبحانه وتعالى يحفظكم ويطيب خواطركم، ويكون كلامي خفيف على القريب قبل البعيد، لان بالنهاية والله العظيم كلامي ما هو بالشخصي بتاتا.